بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عندنا هذه سي 5 سي 5 فيها الفلتر بيئة مسكر، وفيها يعني امور نتاع كالكير نتاع كلاميناج في وسط الموتور. فما حاجات اوساخ موجوده باش نعملوا لها هذه كلاميناج، هذا يسموه هنا يظهر لك اللي فما حاجه تنظيف. عندنا لهنا الاديتيف اللي هو البرودوي نتاع ريجينيراسيون. عندنا هذه الماده اللي هي الفاب اللي موجوده في الخزان من الخلف. عندنا فيها ايترا 116 ملي معناتها باهي، ايترا 116 ملي اللي هو ريزرفوار يهز ايترا و200. ايوه. عندنا بون اخر مره مازالت كي عملت ريجينيراسيون ديستانس باسي بعد ريجينيراسيون عملت 29 كيلومتر. تعمل ريجينيراسيون تنظف روحها وحدها معناتها. الكهرباء عملت 29 كيلومتر. عندك من بعد فيها نورمالمون هي بوا توتال دو لا سوي هو الوسخ في الفلتر بارتيكول. عندك 2 جرام 40 لتر. 2 جرام 40. باهي. الكونتيتي توتال دو لاديتيف في الفلتر بارتيكول معناتها في وسط الاديتيف في الفلتر بارتيكول 104 جرام. معناتها هو انجكتا 104 جرام. ولهنا الفوليوم توتال نتاع الاديتيف في الشكاره نتاعو، الشكاره نتاع الاديتيف. عندك ايترا 220 خزان نتاع موجود فيه ايترا وقريبا وربع ايترا 220 الشكاره ساشي. وتوا نخدموا لها ديكالاميناج نورمالمون باش نطيحوا تو باش ننظفوا كل ما هو يتعلق بالديزل في وسط المحرك الداخلي. هذه باش نوصلوها نردوها في الزيرو. هذه ترجمها ترجع صفار. نردوها في الزيرو كلها باش ترجع صفار. عندك كونتيتي توتال زاده باش ترجع صفار. ولهنا عندك زاده الديستانس موين نتاع الريجينيراسيون، وهذوما كل الفالور هذوما كل رجعوهم صفار. اي باهي نتوكلوا على الله. عندنا هذه سي 5 باش نعملوها ديكلاستيك بالماتريال هذه لانش. هنا اسكندر ايكو سيرفيس. اسكندر ايكو سيرفيس هذا في الورديه بالنسبه لجماعه تونس. شنو تعمل بالضبط يا اسكندر؟ نعملوا ديكالاميناج نتواياج انتيريور موتور بار غاز هيدروجين. اعطيني الاغلبيه بالعربي. تنظيف الموتورات بالغاز الهيدروجين من الداخل يعني. من الداخل. نحيوا الكلامين الكربون اللي الترسبات نتاع اللي تسبب فيه الجير وتسبب فيه الفلتر بارتيكول والليسونس والمازوت نتاعنا الخايب معناتها. او نعاودوا ندخل يعني كالكولاتور، ندخل للعقل الالي نتاعها، العقل الالكتروني نتاعها. باهي نعملوا افاسمون الديفو. نفسخوا الموجوده. انا مشكلتي نحكي فرنسيه علاش. نفسخوا الحالات الموجوده يعني نفسخوهم جمله. شنو الرقم تحط فيه هذا؟ كود نتاع كيلومتراج هذا. كيلومتراج نتاع الماكينه نتاع السياره. باهي قال لي قص نحط نحي كونتاكت وحط يقعد 12 سكوند 12 ثانيه ونعاود نرجعوا ندور المفتاح. باهي توا نرجعوا نحط المفتاح كونتاكت. اوكي زيد تمبيراتور. الدي بي متر مش محطوط نورمالمون. مش محطوط خاطر مازال متراكب. كي العادة نحطو الكيلومتراج 107 9. نحيو كونتاكت. رجع كونتاكت. توا ما عندنا شيء. ما عادش عندنا هذا ديفو، زيرو ديفو. نو تروبل كود معناتها ما عندناش دي كود ديفو. باهي نمشيو للفالور ريال كيفاش لي دوني وقت تبدا تخدم. المعطيات نتاع الكهرباء وقت تبدا تخدم. شوفوا شنو اللي الفالور نتاعهم، شنو القيمه نتاعهم. شوفوا البريسيون نتاع الميزيري نتاع الكربيرون. قداش نخدموا نشوف. باهي عندنا بريسيون ميزيري نتاع الكربيرون عندنا وصل ل 700 بار. الكهرباء مازالت مش تمشي.
يعني بريسيون عاديه تو. بريسيون نورمال عادي. رولانتي نورمال. هاي قاعد تطلع. هذه بريسيون ميزور دي كاربيرون. باهي نمشيو نعملوا تو ديكالاميناج، نبداو في المهمه نتاعنا. طب باش نعملوا لها ديكالاميناج يعني بالنسبه باش نضيفوا لها كل ما هو متعلق بالديزل وبالادميسيون يعني بالسحب وبالشفط يعني من جهه التربو ومن جهه فلتر البيئه كلها باش نضاف مع بعضها. عندهم اباري اللي هي هذه فيها الماده هذه اللي باش يخدم بها توا. تعطينا بسط عليها هذه. هذه اباري تخرج 600 لتر بار اور. 600 لتر في الساعه. تخرج 600 لتر بار اور. 600 لتر في الساعه، لكن 600 لتر انت ما قداش تستعمل لتر تو في الموتور؟ انا تو باش نحطها وقت ساعه ونص. ساعه ونص في الكهرباء باش تخدم تخدم الكهرباء تخدم. لكن باش تدخل 600 لتر هي حسب كلامك انت. اي دخل هي 600. وهذه فيها 600 لتر؟ فيها 600 لتر. هو هذا جينيراتور. هو يخرج 600، يخرجها من هنا من الغاز، يخرج 600 لتر. موجودين فيها هذا غاز تخرج غاز. هو جينيراتور. هو جينيراتور غاز. 600 لتر نتاع غاز. هذا بروديكتور نتاع غاز هيدروجين. غاز هيدروجين. هو الغاز هيدروجين شنو هو؟ غاز كومبستيبل، غاز قابل للاحتراق. قابل للاحتراق يدخل في وسط الموتور، يحسن الكومبستيون، يحسن الاداء نتاع المحرك. علاش؟ على خاطر هو مدوبه يدخل يلقى النار في وسط الموتور. مدوبه يدخل يلقى النار في وسط الموتور. وذلك يلقى النار يحسن يعمل ميلونج باهي في الموتور. يعمل يعني عمليه خلط المازوت. يتحرق وقتها يولي يطلع في التمبيراتور، يحرق الكلامين اللي يبدا فوق التيت. الاوساخ كلهم اللي فوق البيستون واللي في السباب واللي في تعمل حاجه التربو في اللوجيير بالطبيعه. ينظف اللوجيير، ينظف التربو. بعد الغاز شابمون يخرج على التربو من الشابمون كيف ينظف التوربين نتاعو وينظف اللوجيير، ينحي الكولماتاج في اللوجيير، ينحي الكولماتاج في فلتر بارتيكول كاتاليزور، ينقص الكونسوماسيون، يحسن في الاداء نتاع الموتور في الريجيم وفي يحسن في استهلاك الوقود. ويحسن زاده في الرعشه نتاع الموتور. يعني الفيبراسيون نتاعو، الاهتزاز نتاعو ينقص. بالضبط. عندنا اونكاو يبدا فما كولماتاج كامل. عندنا كولماتاج كامل نتاع موتور. يعني نستعملوا برودويات ليكيمولي نتاع تنظيف كي يبدا مسكر مخنوق الموتور. في الحاله يبدا مخنوق الديكالاميناج. هذه ما تعمل شيء وحدها تساعد، اما ما توصلش تنظف، ما نوصلوش معناتها بريزولتا 100%. المواد هذوما نتاع الفلتر بارتيكول هذه تنظف فلتر البيئه، وهذا الاثنين مكملين لبعضهم. هذوما خلطوا مع بعض. نحطوهم في الصونت لهنا، ننجكتيهم. هذه المرحله الثانيه. بعد ما نعمل المرحله الاولى. احنا حط لنا تو الماكينه المرحله الاولى. قداش تقعد الكهرباء تخدم؟ قداش تقعد عندك كهرباء 3 لتر واش نورمالمون نحطوها في الساعتين. عندك 1.6 نحطوها في السويعه ونص، سويعه انت والحاله نتاع الموتور. بون في الموتور هذا باش نعملوا توا سويعه ونص، خاطر التربو وكل شيء نحطوا سويعه ونص. في الليسونس العادي كل 1.2 لتر نحطوا سويعه كيف سيفيزون. ساعه نحطوا حتى نص ساعه. ايوه تو نبدا نحط. وين باش تحط الماكينه نتاعك؟ عنده هو يعمل سيرفيس هذه نتاع الحاجات هذه كلها. هذا من الارقام الاثنين نتاع التليفون نتاعو اللي يحب يتصل به 26 224 565. توا باش نشوفوها العمليه كيفاش بتصير. هذا الفلتر اللي باش يمشي للتربو، الديريت او الجعبه اللي باش تمشي للتربو، هذه الخرطوم هذا باش يمشي للتربو، هو اللي يسبيري في الهواء من الفلتر هذا باش يعمل الخرطوم هذاك اللي عنده هو بتاع الماكينه باش يحطه هنا. لاباري هذه كوموند. هذه كوموند فيها ديكونتور معناتها من الديكونتور نتاع الوقت، معناتها يبدا يمشي ويهبط يحسب في الوقت. علاش عاملينها لاباري هذيا؟ وتقيس التونسيون نتاع الباتري، الفولتاج نتاع الباتري. على خاطر كي نبداو ننجكتيو في الهيدروجين وتبدا الموتور يسكت، بطبيعته الالترناتور باش يقص. احنا توا غاديين فيكسينا على 13%. كي الالترناتور يقص ترجع الباتري تطيح 12%. تعرف لاباري الموتور سكت، قص الهيدروجين على الماكينه. ايوه وهذه مربوطه. ما يزولش يكون متواصل الهيدروجين. كان يسكت يسكت مع الهيدروجين. بالضبط. ولو ما سكتش
يعمل مشكله. يعمل مشكله بعد كي نخدموا كي ننجكتيو كونتيتي كبيره، تقعد تعمل كونتيتي كبيره مثلا نوصلوا 600 وبعد نخدموا لا قدر الله نجموا نطرشقوا بيه نغلقوا الموتور تولي اشكاليه اخرى. ولهذا هذه مربوطه بالماكينه هذه. مربوطه بالماكينه بالواير، يعني هي كيما الضمان بالضبط، كيما الضمان. ويحسب لنا الوقت. تعمل ساعه ونص تقص طول على الماكينه وحدها. ايوه. تو بنحطوا الخرطوم هذا اللي عنده. تو هو حط الخرطوم هذا وحط معاه المفك هذايا باش هذا ما يتطبقش، باش هذا يقعد ليبل يمشي. مش يحط لها البخطه هذيك في الماكينه اللي عنده هذيك ويقعد يخليها. تو الماكينه هنا في الصفر. تو باش نخدموها الماكينه. عندك هيك تو تنجيكتي في ال 600. وتوا قاعد الهيدروجين قاعد يمشي في الموتور. مش خارج دخان من تالي توا ولا مازال مش توا 30 مينوت نص ساعه كيك وتبدا نبداو ننزلوا عليها معناتها هي باش تضخ توا الماده في وسط المحرك كله من داخل من الفلتر البيئه للتربو للجيار كله ولين تسخن بالكدا ومن بعد باش يكسلاري باش تشوف. هاي وحدها لهنا في الريجيم. تو هنا هي تكسلاري وحدها. لين ترجع تعمل لين تكمل الفاز نتاعها نتاع الريجينيراسيون. هي اوتوماتيك وحدها تعمل في الريسكلاج، تعمل جينيراسيون وتنظف في الفلتر البيئه من داخل وتنظف في الكاناليزاسيون كلها. يعاون مع الديكالامينوز. ايوه يعاون. تو هي هذه مكسلاري وحدها يعني اوتوماتيك باللوجيسيال نتاع البرنامج هذا. تو هنا هو يعمل 3000 دوره في الدقيقه باش ينظف الفلتر البيئه وينظف التربو وينظف يعني المجاري نتاع الادميسيون اللي هي نتاع السحب ونتاع الحرق كلهم ينظفهم مع بعض. يقعد تو 3000 دوره في الدقيقه في حوالي نص ساعه 35 دقيقه وهو يدور في الدوران هذاك كانك ماشي في الاوتروت. يعني كان العمليه هذيك كنت اوريكم فيها تعملوها في الاوتروت، هي هذه عملوها تو على عين المكان في مكانها والسياره واقفه. تمام باش نصبوا البرودوي اللي هو نتاع الكيمولي هذاك. الكيمولي في وسط الكاتاليزر. كمل هكاك. صبينا هيك البوتيه الكبيره هذيك الدبوزه الكبيره. تو باش نصبوا الدبوزه الصغيره هذه في نفس الشيء بالبخاخه هذه. تو نصبوها فيها البخاخه هذه باش نصبوها في الكاتاليزير يعني في الفلتر بارتيكولي. نكملوا العمليه. سوا تو نظفنا نكمل ننظف السوند لامدا مليح ننظفها وباش نرجعوها مكانها ونخدموا الكلام. ما صبينا الماده هذيك نتاع الكيمولي وباش خدمنا الكهرباء ونكمل لكم الباقي. باش نعملوا ريجينيراسيون، نعاودوا ريجينيراسيون اخرى بالبرودوي هذاك اللي صبيناه. كالعادة ريجينيراسيون 2 مينوت في تاكسيلاري وحدها الكهرباء. هون اكسلرات وحدها. شوف هو الدخان عمال يزيد، عمال يتقوى الدخان. الدخان عمال يزيد
لان عمال تحرك الماده هذيك، عمال تتحرك. توا قاعد تنقص الدخان، بدا يتنحى الدخان، ما عادش فما دخان، توا بدا ينقص على الاخر. هو حتى المروحه خدمت من الحراره، لان فلتر البيئه وقت يسخن تخدم المروحه، يعني علامه انتم تفهموها ان اذا كان فما في يعني مروحه تخدم على طول راهو فلتر البيئه مسكر. توا كملنا التنظيف، كملنا كل شيء. شنو عندنا توا؟ عندنا ديستونس باسي ديبوي ديرنيير ريجينيراسيون، معناتها اخر مره عمل ريجينيراسيون عندنا زيرو، ولات في زيرو. زيرو هي كانت قبل هذيك ايش عندنا؟ كانت عندنا في ال 28 كيلومتر. توا عندنا فلتر بارتيكول كان فيه 3 كيلوغرام، رديناه زيرو، معناتها نضاف كومبليتمون، ولا زيرو كيلوغرام ولا صفر، وليت زيرو ولا. الكهرباء نضافت، وتوا باش نخرجوا نجربوها، نشوفوا الريبريز نتاعها ونشوفوا كيفاش تحسنت. باهي ناكل.